Coronavirus. Coronavirus. COVID patients. Coronavirus. فيروس الكورونا COVID-19. اوكي، اول شيء ما تعلقوا على اللحيه ولا الشعر. انا عملتها بالبيت وهذا اللي قدرت عليه. يعني انا شايفها مش سيئه كثير، يعني بما اني عملتها بالبيت، بس هذا اللي طلع معي. ف اوكي، اتاخرت بتنزيل هذا الفيديو كثير بما انه تعرفوا الاحداث اللي صارت، وانا بشتغل في المستشفى فكثير كان في ضغط بالشغل، فهاي اقرب فرصه قدرت انزل فيها الفيديو، وراح اعطيكم يعني ابديت من اخر فيديو نزلته عن اللي صار جديد بفيروس الكورونا او اللي صار اسمه كوفيد 19. طبعا اتوقع هلا انتم عارفين عنه اكثر مني. فيروس اجى من الصين، من مدينه ووهان بالضبط. شو اللي خلى الفيروس ينتشر مش معروف لحد الان. اللي بيحكي شوربه الخفاش، ومش معروف لحد الان شو اللي خلى هذا الفيروس ينتشر. هاي بس اعتقادات او تصور اللي خلى الفيروس ينتشر، بس لحد الان ما تاكد انه هذا السبب. مع المعلومات اللي عم تنتشر كمان عم تنتشر معلومات غلط وعم توصل للتلفزيون حتى والمقابلات للاسف. فانا اليوم جاي اقطع لكم الشك باليقين. سوبر نيرس، فلنبدا. الفيروس هذا بينتشر عن طريق الهواء، او اذا تم استنشاق الفيروس، او عن طريق اللمس. بفوت بالجسم عن طريق الاجهزه المخاطيه اللي هي الانف والفم والعيون. حسب موقع ميدسكيب، كوفيد 19 بيعيش على البلاستيك من يومين لثلاث ايام، على الستانلس ستيل من يومين لثلاث ايام كمان، على الكرتون 24 ساعه، على النحاس 4 ساعات، وبالهواء 3 ساعات او اكثر. خلال تصويري لهذا الفيديو عدد حالات الكوفيد 19 بالعالم هي 1,134,421 شخص. في دراسة جديدة بتحكي انه الحرارة او الرطوبة بتقلل من سرعة انتشار الفيروس بس ما بتقتله. هذا الفيروس يعتبر شبه حي. شو يعني شبه حي؟ يعني هذا الفيروس بيحتاج كائن حي عشان يقدر يتكاثر. يعني هذا الفيروس محتاج يفوت جسمك، مش محتاج يفوت خلية معينة، أي خلية بجسمك عشان يقدر يتكاثر منها. وللأسف الجسم أو الجهاز المناعي ما بتفاعل بسرعة مجرد دخول الفيروس لهذا الجسم، لأنه فترة الحضانة أو فترة التكاثر للفيروس بالجسم هي من يومين لأسبوعين. ولما الجهاز المناعي يبلش يحارب هذا الفيروس بتبلش تبين عندك الأعراض من حرارة وكحة. الكحة بتكون ناشفة يعني من غير بلغم، وعطس، وفي الحالات الصعبة بتصير تسبب صعوبة بالتنفس لأنه الفيروس بصير يتجمع بالرئة، وبالحالات النادرة بصير في عندك مغص وإسهال. ومش لازم كل جسم يكون ردة فعله للفيروس هي نفس الشيء، يعني ممكن يكون عندك حرارة بس ما في كحة، ممكن يكون عندك صعوبة بالتنفس بس ما في كحة وما في حرارة، ممكن يعني عرفت ما في هي لازم يظهروا كلهم عشان تتأكد انه هو هذا الفيروس اللي عندك اياه. وزي ما احنا صرنا عارفين للأسف هي نفس الأعراض تبعت أي انفلونزا عادية. عشان هيك مجرد ما يصير عندك هاي الأعراض بتصير تشك انه هل فعليا هو هذا الفيروس ام هو انفلونزا عاديه. ومين عرضه اكثر انه يتعب من هذا الفيروس؟ اللي مناعتهم مش قويه. طب مين اللي مناعتهم مش قويه؟ يعني لو عندك امراض مزمنه زي امراض القلب والضغط والسكري راح تكون عرضه اكثر لانك تتعب من هذا الفيروس. لو عندك وزن زائد، لو انت بتدخن، لو عندك اي امراض في الرئه، لو عندك اي امراض في الكلية أو الكبد، كمان راح تكون من الأشخاص اللي راح يتعبوا من هذا الفيروس. ولو أنت من مرضى السرطان وبتاخذ علاج كيميائي، فالعلاج الكيميائي بأثر على المناعة، وهون كمان راح تتضرر من الفيروس. ولو أنت من مرضى الاتش اي في كمان راح تتأثر. المعلومات اللي عم بحكيها مش عشان أخوفك أو أحطك تحت ستريس، المعلومات هاي عشان نعرف إنه الموضوع جدي وناخذ الحذر، ونحاول نضلنا في البيوت، ونحاول نبتعد عن أي شخص ممكن يكون عنده هذا الفيروس أو أي شخص مريض. وهذا الحكي مش بس إذا مناعتك ضعيفة، بالعكس هذا الحكي للكل، وكل الناس الصحية، الكبار والصغار والكل، لأنه إحنا مش عايشين لحالنا، وإحنا المفروض نكون مجتمع واحد ونحمي بعض، لأنه إذا أنت انعديت ممكن تعدي شخص ثاني يكون مريض. حسب الدراسات اللي صارت بالصين بس 1% من الناس اللي انعدوا بفيروس كورونا بالصين كانوا أطفال، وما كان فيهم عدد وفيات. مش معروف شو السبب، لكن الأطفال بيكونوا حاملين للفيروس، يعني هم ما بحسوا بالأعراض ولكن ممكن ينقلوه لشخص ثاني.
ممكن ينقلوه لشخص ثاني. وبالحالات النادرة الفيروس بينتقل من الحيوانات للبني آدمين، وهذا اللي صار ب 2003 من نوع ثاني من كورونا فيروس اللي اسمه سارس. وحتى الآن ما في أي دراسة بتوضح إنه ممكن الفيروس أو كوفيد 19 ينتقل من الحيوانات للبني آدمين. وبتمنى ما نقسى على الحيوانات ونعطف عليهم، لأنه طالما هم موجودين في البيت ما حيقدروا ينقلوا الفيروس. للأسف حتى الآن ما اكتشفوا أي علاج للكوفيد 19، ولكن اكتشفوا إنه مضاد الحيوي أزيثروميسين بساعد بتقليل الأعراض اللي بتيجي مع الكورونا. ولما اكتشفوا هاي المعلومة منعوا عن وصف هذا الدواء لأي سبب تاني عشان يكون المضاد الحيوي متوفر لأي شخص كان عنده الكوفيد 19. وكمان أدوية الملاريا زي الهيدروكسيكلورايد صار ينعطى لما تبلش تبين الأعراض، واكتشفوا إنه كمان بتساعد على تخفيف هاي الأعراض. حتى الآن ما اكتشفوا أي نوع تطعيم بمنع الإصابة بفيروس الكورونا، والموضوع يمكن ياخذ سنة أو سنتين. طيب أنت شو بإيدك تعمل؟ خليك بالبيت، خليك بالبيت يا أخي، خليك بالبيت. أنا نفسي أضلني بالبيت، أنا عن جد نفسي أضلني بالبيت، نفسي أضلني بالبيت. أنت مش فاهم. زي ما أنتم شايفين الفيروس عم ينتشر بطريقة سريعة جدا. مع سرعة انتشاره أغلب الدول ما عندها المصادر والمستشفيات إنها تهتم بالناس اللي عم ينعدوا، عشان هيك الدول طلعت قرارات منع تجول عشان يحاولوا يقللوا من سرعة انتشار المرض، وهيك بكون عندهم مصادر ومستشفيات إنهم يهتموا بالناس اللي عم تنعدي. اعتبر إنه بلدك بحرب، واللي جاي يحارب بلدك هو الكوفيد 19، وواجبك كمواطن إنه أنت تحمي بلدك بإنك تضلك بالبيت. وأرجوكم ما تيجوا على المستشفى مع الشخص المريض، لأنه المستشفى هي أكثر مكان ممكن يكون فيه الفيروس. يعني أنتوا تجنبوا المكان المريض، بس يفوت على المستشفى الممرضين والدكاترة وأي حدا بالمستشفى بيهتم فيه، لأنه إحنا كلنا موجودين عشان المريض بالأخير، وإحنا عم نحميك وعم نحمي الشخص اللي أنت جاي معه. صدقوني بعرف إنه الموضوع ممل، بس كل ما إحنا ضلينا بالبيت وسيطرنا على الوضع كل ما انحلت المشكلة بطريقة أسرع وأسهل. كثرة القعدة بالبيت من غير شغل ولا مشغلة راح تأثر على نفسيتك، ممكن تسبب اكتئاب وضغط نفسي، وطبعا هذا الشيء طبيعي كلنا راح نتفهمه. لو انت شخص قاعد لحالك بالبيت حاول ما تنعزل عن الدنيا، حاول تتواصل مع اصحابك واهلك على التليفون، وحاول خليك دائما تتواصل معهم عشان ما تأثر على نفسيتك اكثر واكثر. ما راح اقدر اعطي الموضوع حقه، بس في دكاتره نفسيين بتقدر تحكي معهم اونلاين، وفي يوغا كلاسز بتقدر تاخذهم، بتقدر تلعب رياضه بالبيت، وهذا اللي بتقدر تعمله حاليا، وهذا اللي بقدر اعطيك اياه كنصيحه. طب شو بايدك تعمل بالضبط؟ ما في شيء راح يحميك اكثر من غسيل الايدين. حتى في دراسه بتفيد انه غسيل الايدين راح يحميك اكثر حتى من الهاند سانيتايزر او معقم الايدين. اما بالنسبه لحبايبي اللطيفين الكيوت العسل اللي بروحوا على السوبر ماركت عشان يتبضعوا بكونوا لابسين جلوفز، قمة الاستفزاز، قمة الاستفزاز. أول شيء أنت لابس الجلوفز، أوكي؟ أنت مثلا خلينا نحكي مسكت علبة حليب، علبة الحليب هاي عليها الفيروس، أوكي؟ أنت رحت مسكت عصير، الفيروس أنت عم تنقله من الحليب للعصير، أنت عم تعمل شيء اسمه كروس كونتامينيشن، اللي عم تمردغ الفيروس بكل مكان. فهو هذا على الفاضي، وانت اذا عم تحمي حالك عم تضر غيرك. واللي بجلطوا بعل الناس اللي بتكون لابسه الجلوفز وبتمسك الشغلات اللي بالجمعيه او بالسوبر ماركت، وبعدين بتمسك مثلا مفتاح السياره وبتمسك التليفون طب انت شو استفدت؟ ما انت لما تشلح الجلوفز او القفازات راح ترجع تمسك الموبايل عادي. فلو كان في فيروس انت عم تنقل الفيروس لايدك، انت مش فاهم. الجلوفز ما تلبسها، ما إلها أي فايدة، اللي أنت بتعمله هذا غلط. اسمعني، أرجوك اسمعني. أنت لما تغسل إيديك وما تلمس أي شيء من الموبايل، من المفتاح، من وجهك، أي شيء بخصك ما تلمسه وأنت بالجمعية، اشتري أغراضك وبس تخلص، استخدم الهاند سانيتايزر وبس توصل على البيت غسل إيديك، عشان لو كان في أي فيروس على إيدك أنت ما عم تلمس شيء إلك. فالجلوفز ما إلها داعي، بالعكس الجلوفز عم تخلي الموضوع أسوأ. اما بالنسبه للكمامات، طبعا احنا هلا مش متاكدين هو طريقه انتشار الفيروس هل هو بالهواء
او بالافرازات زي اللعاب والمخاط بنتقل الفيروس. وانت طالما بعيد عن الشخص متر على الاقل من اي شخص كان مريض او مش مريض، فانت عم تحمي حالك بهاي الطريقه. الكمامات اللي هي سيرجيكال ماسك، الكمامات العاديه هي بتنعطى للمريض. ليش بتنعطى للمريض؟ لانه بس يكح او يعطس الهواء اللي عم يطلع منه عم يروح لفوق بدل ما يطلع لبرا. راح اورجيكم هون فيديو عشان اشرح لكم الموضوع بالضبط. طب كممرضين احنا ليش بنلبس السيرجيكال ماسك او الماسك العادي؟ احنا هون بنعمل شيء اسمه دروبلت بروكوشن، يعني احنا بنحمي حالنا من اي لعاب او اي مخاط بيجي لعنا، احنا بنكون لابسين الماسك عشان نحمي حالنا. فلو انت بعيد عنه متر ما راح يوصلك هذا اللعاب او اي شيء ممكن يعديك. اما بالنسبه للماسك الثاني اللي هو N95، فهذا الماسك راح يحميك من اي شيء، من اي هواء راح يجي لك لو من اي شخص مريض. وهاي الماسكات طبعا لها عمره نص ساعه، فانت بعد النص ساعه الماسك فعليا ما له فايده. طبعا N95 له مقاسات معينه، ولازم انت يعملوا لك فحص عشان يعرفوا هل الماسك هذا مسكر على تمك ومنخارك منيح عشان ما يوصلك اي هواء من برا. ومن غير الفيتنج تيست هاد انت ما راح تعرف اذا هذا الماسك منيح عليك ولا لا. بس لو انت عم تتنفس عادي ومش حاسس بصعوبه بالتنفس فالماسك ما له اي فايده. وما بعرف اذا انتبهتوا، انا حلق لحيتي اقصر بكثير من لما كانت، لانه لما جربت الماسك N95 وكانت لحيتي طويله الماسك كان عم بدخل هواء، فاضطريت اني احلق اللحيه عشان ما يوصل هواء من برا. يعني لو انت عندك لحيه وبتلبس N95 على الاغلب ما عم تستفيد منه. ومن الشغلات اللي احنا بننسى ننظفها وبنستعملها كثير هي الجوال، وكمان الاظافر ممكن تجمع فيروسات وبكتيريا موجوده في الاظافر، فكمان قص الاظافر مهم جدا للحمايه من الفيروس. راح احط لكم فيديو بسيط يشرح لكم كيف طريقه غسل الايدين بطريقه صح، بطريقه فعاله. طب هل ممكن ان احنا نحسن المناعه؟ بالنسبه للفيتامينات اللي بتساعد المناعه هي الفيتامين سي والفيتامين دي. غير هيك الاكل الصحي بشكل عام والرياضه راح تعزز لك مناعتك. الكل بيسمع اخبار والكل بتناقل اخبار عن الكورونا وفيروس الكورونا وكوفيد 19 وايش اللي بيصير. في صح وفي غلط بالنسبه للوصفات العلاج، الطب البديل والطب الشعبي، الطب النبوي، في منه صح في منه غلط. لغايه الان حتى العلماء في مراكز الابحاث كلها ما حدا اعطانا الصافي حتى بالنسبه للعلاج. فاحنا هلا حاليا خلينا ناخذ مصدر معلومه موثوق ونتابع مع منظمة الصحة العالمية WHO، لأنها هي المصدر الوحيد للمعلومات. كل ما كان مصدرنا موحد وموثوق كل ما كانت معلوماتنا دقيقة. بالنسبة لبعض الأشياء الخرابيط اللي بنسمع فيها تمضمض بمي وملح، تمضمض بمي وخل، أنا بضمن لك زيارة إن شاء الله للمستشفى عن قريب، لأنه هذا الحكي مش مزبوط ولا له أي علاقة من الصحة أصلا. طبعا هي المعلومات الغلط اللي سمعتها. اذا انتم سمعتوا معلومات غير هاي ابعثوا لي اياها على الانستغرام، راح احط لكم اللينك هون او اللينك تحت بالدسكربشن، وابعثوا لي اياها وانا راح احكي لكم اذا هي صح او غلط. هاي كانت حلقتنا لليوم، بتمنى تكونوا استفدتوا، واذا حابين تعرفوا معلومات اكثر راح احط لكم اللينكس بالدسكربشن تحت، واذا حابين تحكوا معي خلال الفيديوهات انا راح احط لكم الانستغرام هون بتقدر تحكوا معي عليه، واذا حابين تسالوا اي اسئله كمان اكتبوا لي اياها بالكومنتات تحت وانا راح اجاوب عليها بالفيديو الجاي. وما تنسوا تعملوا لايك سبسكرايب وشير. كورونا